انا بتاعي معوج اهو. لا يا كابتن، ده دي مش دي لا يا كابتن، دي خطوه. اها لا يا كابتن اسمع، دي خطوه يعني اكيد. لا دي خطوه سبقت. لا استنى اهو اهو بما يرضي الله اهو مش ادي اخر كعب عبد الله، وادي الراجل اهو. شوف ده ايده فين اها، ايده اهي وكتفه اهو ودماغه اهي. بتكدب الفار يا كابتن. الفار حرامي ده كده. الفار نصاب وكده بقى. مش عايزين نتكلم بقى عليه العوض، والله عليه العوض لو هي كده. لا في الفوز بتاع الاهلي ليه كده؟ ما ده فوز. ما بص انتوا بتعملوا تاريخ. ده بتعملوا تاريخ بحاجات زي كده. لا ايه ازاي يا كابتن؟ زي الناس. انت عملت تاريخ مع الاهلي بكده؟ ايه؟ انت عملت تاريخ لا ايامنا ما كانش فيه فار. طب ما هو التاريخ اتكتب وانت موجود، وقبلك بس خلاص اتكتب من زمان. ايوه ماشي. حطيت حجر الاساس، انت نسيت الفتره